Guys، بتعترف هون اعتراف. إلا تقول. أنا أكلت نمل. أكلت نمل بالغلط. نعم. سمعتوا صح، وصار لي 3 أيام عم باكل نمل بالغلط وما عارفة إنه هيدول نمل. ولك انت شو انت؟ انت انسان انت؟ ولك انت ملاك. أكلت نمل لأنه كنت كل يوم عم بشرب نسكافيه، عم يطلع لي على وجهي هيك فتافيت، عم بمسكهم دوقهم قول شو هيدا، بركي حليب ما داب منيح، بركي لأنه ما حطيت سكر أصلا، وش حالك انه صحيح إنه طلعوا هيك ما حركتهم منيح. فيوم في طعمة يوم ما في طعمة، بس إنه رحت اطلعت على النسكافيه بعدهم جديد وبعدني جايبتهم أصلا، وكل وحدة لوحدها بكيس هيك sachet عم بفتحه وعم حطه. عم اليوم كنت عم بشرب، قلت ما معقول كل يوم يطلع لي هيك فتافيت، ليه؟ قربت هيك قلت لها لديلارا شو في لي هيدول، شو فتافيت قولك حليب؟ قامت قالت لي مامي هيدول نمل. ما صدقتها. عم رحت على ال kettle تبع المي السخنة، طلعت لقيتها مليانة كلها نمل. يا ساتر، اعوذ بالله، ده حالة ميؤوس منها. كلها نمل، كنت عم بشرب منهم وما عارفة. والله الحقيقة أنا مش عارف أقول لك إيه، يعني بصراحة أنت بنت ناس. عم تسكر الطعمة هيك، بس كنت عم دوقن تحت اسناني كل شوي، مفكرتن حليب أو بن، ما كنت عم بتطلع على شكلهم. يا الله كيف طلعوا نمل. ما تخبروا حدا انه انا اكلة النمل please. شو هالحكي؟ عن جد عم تحكي؟ مهضوم. عن جد فاجأتني بالحكي. ها؟